قبل 3 أعوام بدأ أنها تتنبأ بمستقبل لم تره حتى اليوم، عندما قالت: سيأتون عبر نهر تامسوي مباشرة ليأخذوني. الذين سيأخذونها طبعا هم الصينيون. أما المرأة التي تتحدث فهي هذه السيدة، رئيسة تايوان تساي إنغ وين، التي لطالما تحدثت عن نهايتها أسيرة بأفضل الأحوال لدى بكين، أو قتيلة سواء في قصرها أو بأحد سجون الصين مع قادة تايوان الآخرين. واليوم يبدو أن رئيسة تايوان تعرف في قرارة نفسها أنه إن كان لهذا السيناريو المشؤوم أن يتحقق فهو اقترب بالفعل وما عاد مستبعدا. منذ التقت تساي برئيسة مجلس النواب الأمريكي نانسي بيلوسي في زيارة أغضبت الصين حتى جعلتها ترمي بأطنان الذخائر فوق رأس تايوان وتخترق حدودها بالطائرات والسفن، مع حشد جيشها حول الجزيرة ومحاكاة الهجوم عليها مرارا وتكرارا. وأخيرا يبدو أن تساي إنغ وين اتخذت قرارها بعد عرض من الصين لتايوان، إما الانضمام للصين بحكم لا مركزي أو مواجهة العواقب باجتياح صيني لضم الجزيرة بالقوة، حيث جاء رد تساي وقادتها المقربون برفض الانضمام للصين، ما كرس اتهامات بكين الدائمة لتساي بأنها متآمرة خائنة. حتى وصل الأمر بوزير الخارجية الصيني وانغ يي باعتبار رئيسة تايوان لا تستحق أن تكون سليلة الشعب الصيني، لكن تساي بنظر كثير من شعب تايوان ليست شخصية قومية متهورة، بل امرأة وطنية ومحامية أنهكت نفسها من أجل بلادها، خاصة محاولاتها للاعتراف باستقلال تايوان عن الصين وضم بلادها إلى منظمة التجارة العالمية، خاصة وأن رئيسة تايوان تنتمي لحزب يتحدى سياسة الصين الواحدة بانتمائها للحزب التقدمي الديمقراطي المناهض لمبدأ الصين الواحدة، ويعتبر تايوان دولة مستقلة رغم الرفض الدولي لأي استقلال للجزيرة. وربما من أبرز نجاحات تساي نقل تايوان من الموافقة إلى الصين الواحدة، مع الاختلاف حول من يحق له تمثيل هذه الصين إن كانت بكين أو تايبي، إلى خانة بدء خطوات فعلية لفك الارتباط مع أي شيء صيني، ما يجعل بكين تفكر بشكل جدي بأن مشكلتها الحقيقية في تايوان هي هذه المرأة. تساي زوجة تايوان وعشيقة أمريكا. تعد تساي أول رؤساء تايوان من الإناث، وهي أيضا أول رئيس عازب للجزيرة، ما جعل كثيرين يتندرون حولها بأنها اختارت الزواج من تايوان بعد أن هندست خطط فصلها عن الصين. وبالعودة في الذاكرة لعقود، فإن تايوان نشأت ككيان منفصل عن الصين قبل ولادة تساي ب7 سنوات عند فرار حكومة حزب الكاميتانغ التي انهارت سلطتها عام 1949 أمام قوات الحزب الشيوعي الذي سيطر على حكم الصين. وفي 31 من أغسطس من عام 1956 تحديدا ولدت تساي في تايبي، وتدرجت في مدارس تايوان حتى تخصصت بالقانون والتجارة الدولية، وأصبحت فيما بعد أستاذة للقانون بجامعات تايبي، ثم درست لاحقا القانون في كلية لندن للاقتصاد والعلوم السياسية قبل أن تحصل على درجة الدكتوراه في القانون من جامعة لندن. ورغم تعيينها بسلسلة مناصب حكومية قبل أي انتماء سياسي لها، إلا أنها عادت لتنتسب إلى حزب الكاميتانغ الحاكم عام 2004، وشغلت بعدها مناصب حكومية رفيعة عدة، بينها نائبة لرئيس الوزراء عام 2007، ثم تركت حزب الكاميتانغ لتتولى قيادة الحزب الديمقراطي التقدمي في عام 2008. وفي عام 2012 هزمت بانتخابات الرئاسة من قبل مرشح حزب الكاميتانغ، لكنها انتخبت عام 2016 بأغلبية ساحقة بفضل موجة الاستياء الشعبي من تنامي التكامل الاقتصادي مع الصين في عهد مايينغ جيو خليفة تشين من حزب الكاميتانغ الأميل لفكرة الصين الواحدة. وحينها بدأت تساي حكمها بنهج محاولة سد الفجوة بين عزم الصين المتزايد على ضم الجزيرة إليها وبين ما يقول الغرب إنه رغبة الجمهور التايواني
في البقاء كديمقراطية مستقلة، إلا أن بكين سرعان ما رصدت محاولات تساي لتكريس استقلال تايوان، وربما محاولات الحصول على اعتراف دولي ومزيد من الدعم الغربي والأمريكي، ما حدا ببكين مطالبة تساي بالاعتراف بمبدأ الصين الواحدة. إلا أن رئيسة تايوان فاجأت الصين برفض شرس لينتهي الأمر بقطع بكين الاتصالات المعتادة مع تايبي وبدء التصعيد بين الصين وتايوان والتلويح بإعادة الضم بالقوة. وفي عام 2020 مع ازدياد المخاوف من هجوم صيني أعيد انتخاب تساي رئيسة لتايوان مع حصة متزايدة من الأصوات، ورغم أن شعبيتها كانت إلى هبوط إلا أنها نجحت باستمالة الناخبين الخائفين من أي هجوم صيني لا يتم ردعه من قبل الغرب وخاصة أمريكا التي لا تدعم تايوان ربما بقدر ما تدعم حاكمتها الحالية تساي، حتى بات بعض من يلقبها بزوجة تايوان يزيد على هذا بأنها عشيقة أمريكا، حيث يمتدحها الغرب وخاصة واشنطن باعتبارها البطلة الهادئة لاستقلال تايوان والسياسية اللطيفة الليبرالية المناقضة لصورة الرئيس الصيني شي جينغ بينغ الذي يجري شيطنته في الغرب، ما يوضح موقف الصين المتشنج من تساي، إذ يعتبرها الحزب الشيوعي الصيني الرأس المدبر للانفصال، وأنها كانت مهندسة السياسات الانفصالية منذ عام 1999 عندما وصف رئيس تايوان آنذاك لي تينغ هوا العلاقات مع بكين بأنها علاقات خاصة بين دولتين، قبل أن تتعمق شكوك بكين عندما ترأست تساي الهيئة الوزارية المكلفة بوضع سياسة التعامل الصيني في عهد تشين شوي بيان أول رئيس للحزب الديمقراطي التقدمي، ما تسبب في التدهور السريع في العلاقات مع بكين بعد أن سلك المسار المؤيد للاستقلال عام 2003. وبعد الولاية الثانية لتشين قررت تساي ومن خلفها واشنطن أن الوقت بات مناسبا لتنتقل تساي إلى الواجهة، ورغم أن الجماهير وصفتها بمتبلدة المشاعر لكنها فرضت نفسها خيارا لا بديل له جراء دعم الغرب لها والخوف في تايوان من التقارب مع الصين التي قد تبتلع الجزيرة بأي لحظة. واليوم منذ وضعت تساي يدها بيد رئيسة مجلس النواب الأمريكي نانسي بيلوسي ورائحة الحرب تزكم الأنوف على الحدود بين الصين وتايوان، ما يجعل الرئيسة التايوانية تسير على خطى الساسة الأوكرانيين في المضي قدما في إثارة عداء الجار العملاق والرهان على الغرب البعيد.